خذ وخل يا ابو جاسم، الدنيا اخذ وعطاء. يلا يلا يلا، الله عليك يا ابو جاسم. هي. خذ وخلي يا ابو جاسم، الدنيا اخذ وعطا. خليك للخير ملازم، خليك عقد الغطا. ابو جاسم وابو كاسم، ابو جاسم وابو كاسم، ابو جاسم وابو كاسم، خليك عقد الغطا. يا ابو كاسم ترللي، يحسبونك مخللي، رضاتك ومطالب ابن جاسم جنة علي. ابو جاسم، ابو جاسم، خليك عقد الغطا. ابو جاسم. أنا بقول كده كفاية. لا، وين الريش؟ وين المخللات والعصاير؟ ايش فيك ام جاسم؟ كثري كثري ولا عليك شرها، انا اقول جيبي الهايبر كله. طيب إن كان كده ما تنساش البسبوسة، ده أنا قلبي بياكلني عليها. وهي كل الطلبات اللي وصيتني عليها يا ابو جاسم، على الورقة كلهن طكة طكة جاهزات. وتمر السكري خليتهن 20 كيلو علشان العزايم. الله يديمك يا ابو كاسم، احس اليوم علشان رمضان كل الدنيا يوعانه، وانا الحين متخيلك دجاجة. كرطامي كرطمك، هي شو بتقول؟ هذه اخرتها اصير داجن؟ يما وين أبوي؟ أنا عارفة اللي راح يشتري منت البيت من ساعتين وما رجعش، الظاهر في أزمة سير والناس كلها على المطاعم. رمضان شهر الرحمة والمغفرة، وليس شهر الأكل والأسواق. يما من أول الشهر الفضيل والوالد كل يوم يروح السوق ويشتري. والله يا يما ما يصير ننسى الصيام ونفكر بس بالطعام. ماما والله هذا حرام، أنا من أول رمضان يسوي شي مطبق مثلوثة في سهور، أنا يسوي شباتي شكشوكة، أنا يتعب، أنا يروح بنجلاديش يسوي عيد مع عيال مال، أنا أحسن من شغل ونفخ. خليكي في حالك يا كمارة وغوري من وش السعادة. لا اله الا الله، مو معقول هالازمه. مدفع الافطار قرب وانا في الشارع، لازم نعجل علشان نلحق. يما متى يأذن المغرب؟ جعت وريحة الأكل دوختني. يا ترى إيه اللي أخره؟ لازم الحق الفطور باي شكل ممكن. الظاهر مدفع الإفطار، يلا استنوا أبوكم يا ولاد. يا ويل كلبي، الفقرة 18 انهرست هرس. شو اسوي يا ابو كاسم؟ ودي الحق الافطار، يعني علشان تلحق الفطور تعمل في الدكان انفجار؟ يا ويل كلبي انا. آخ. ربنا يهديك يا ابو جاسم، يعني هي العربية عمال بتزمر لك وبتلطش لك بالنور، يعني افهم يا راجل افهم. صحيح زمرني وضواني، بس أنا جوا الدكاني وأنا أروح. خذ وخل يا ابو جاسم، الدنيا اخذ وعطاء. يلا يلا يلا، الله عليك يا ابو جاسم. هي. خذ وخلي يا ابو جاسم، الدنيا اخذ وعطا. خليك للخير ملازم، خليك عقد الغطا. ابو جاسم وابو كاسم، ابو جاسم وابو كاسم، ابو جاسم وابو كاسم، خليك عقد الغطا. يا ابو كاسم ترللي، يحسبونك مخللي، رضاتك ومطالب ابن جاسم جنة علي. ابو جاسم، ابو جاسم، خليك عقد الغطا. ابو جاسم.